لاصتي شي كركوبه حكيها بيديك. وغنخلطوه بعدا عاد نشوفو الكراك. كيلو تاع اللوز هو تيتقلى، نقليه حتى هو على عافية مهيله، نقليه من بعد نطحنو في هذيك تاع العطريه. مع خواتات ها هو دابا تخلط، شوفوا تبارك الله كيفاش محمر كيفاش داير، راه هاد الصورة ديالو هو اللون ديالو. انتم الخواتات انا كملت القليان تاع الدقيق، ودابا عندي هنا نص كيلو تاع الفينو، هو غنديرو معكم، غادا نقليه حتى هو على عافية مهيله، نقليه من بعد نطحنو في هذيك تاع العطريه. هانتوما الخواتات نص كيلو تاع الفينو، انا درتو حتى هو في الكوكوط باش نقليه، نشعل عليه العافية مهيله. هذا نص كيلو على كيلو تاع الدقيق، الدقيق ها هو كملته. اللوز ها هو تيتقلى، كيلو تاع اللوز ها هو تيتقلى. هذه البدايات الخواتات. اللوز اللي درته هو جدو مسيلونكا، الحمد لله في رمضان راه تيحطوه رخيص عندنا الحمد لله، تيكون داير 10 اورو، شوف شحال تينقصوا فيه، تيولي ب 6 يورو 1200. الحمد لله الحمد لله والشكر لله، كل ساعة بحلاوتها كل ساعة بحلاوتها. يلا خواتاتي هذه البداية وانا معكم حتى النهاية ان شاء الله. السلام عليكم الحبوبات الغاليات، انا غادا نخلط معكم السفوف ان شاء الله. بسم الله. عندي هنايا 2 كيلو ديال الدقيق فينو ديال القمح. بسم الله على بركة الله. انا غادا غنزيد المقادير هنا وغادا نعطي للطفله اختي، انا ما تنقدرش نحرك داكشي، تيجيني شوية ثقيل. عندي هنايا نص كيلو ديال الشوفان قليته وطحنته، يا ربي تحضر البركة يا ربي. مبروك عواشركم، وهذه راه التقاليد ديال رمضان ان شاء الله. عندي هنايا كيلو تاع اللوز بقشور، دهنته بشوية الزيت وطيبته في الفران. المهم راه وريتو معاكم كيفاش قليت الدقيق وكيفاش. وعندي هنايا نص كيلو ديال الكاوكاو، داك الكاوكاو اللي تيجي مقلي تيكون مملح بلا ما ندير الملح. وعندي السمسم، شوية السمسم واحد الرابعة انا خلطتها معاه. وعندي هنايا واحد نص كوزه هي طحنتها مع واحد شوية تاع السكر، هذا نغربلها نص كوزه طحنتها مع السكر. والمسكه الحرة راه قلبت عليها راه تلفت ليا خليتها الله هنيها ما كتبتش. عندي معلق ديال القرفه، معلق عامرة حسب معلق عامرة ما عمرتهاش انا زدت شوية. وعندي هنايا حبه حلاوة، حبه حلاوة مدقوقه ومغربله، 2 معالقات كبارات. صافي اخواتات هادشي اللي عندي، وغادا ندير الزيت ان شاء الله. هادشي خصو يتخلط، نخلطو مع خواتاتي مالي، وعاد ندير الزيت وندير العسل. ندير الزيت البلدي، اللي بغا يدير السمن راه تيديرو، خليه تيطردق مزيان الزبدة ويديرها. انا نخلطوها شوية حتى نعطي للطفله اختي تخلطو، انا ما نقدرش على هادشي. ها هي الخواتات مشات الصحة بابا، ما درنا بها والو. المهم حتى تخلط اختي راه غتصايبو كيما هكا وغادي يتفرك، راه حيت طحنا كلشي ومخليه. انا ما تندير السكر الخواتات، دابا غادا ندير الزيت، غادا نكب الزيت ان شاء الله. عندي الزيت البلدي، غادي نستعمل هذا الزيت اللي تندير انايا، هذا اللي عندي. بسم الله. الزيت على حساب الخليط، اللي بغاة قاصح شوية، اللي بغاة على حساب. غادي نخلطو ونشوفو. انا درت هادو جوج كيسان، ومن بعد لا خص غنزيد ان شاء الله. دابا حيت ماشي انا اللي غنخلط ان شاء الله، انا غتندير القوام. وعندي هاد العسل مشيت ليه سولونكا، شفتو زوين حر زوين. راه عندي عسل اخر ما بغيتش نديرو، مشكوك شكيت فيه، هذا تاع النحلة. بسم الله. انا غنكب العسل. الاخر شكيتي فيه اختي كل ديال دبان. اش قطعتي؟ ما قطعتش. يلا لا ما نعرف شكيت فيه حيكون فيه الصفار اختي. ديك شي حاجة ياكلها صحية. راه عمي رمضان هذا محسب لك، هذا غيتكل قبار رمضان ان شاء الله، ناكلوه ان شاء الله بالصحة والسلامة. يلا دابا الخواتات غادي نعطي الخط تخلط، ولا خصني شي حاجة راه غنزيدها حتى غنخلطوه ونعدلوه، وغادي نوريو لكم الخواتات. نهاركم مبارك وعواشركم مباركة ان شاء الله. ها هي بدات، بسم الله على بركة الله. بدينا في العملية الجراحية. حنا درنا اللي قالت الخواتات. انا راه تنخلط داكشي اللي قالت لي ديريه، راه غنديرو. قالت لي والو راه نبقى نخلطها حتى الصباح. داك التخلط هو هذا. اسيري على الله. لا عوج التخلط. لاصطي شي كركوبه حكيها بيديك. وغنخلطوه بعدا عاد نشوفو الكراك. تزيدي الزيت؟ non si لا دوب نزيد خلطي نزيد. في المغرب تيخرجوا من دوك الماكل اللي ولاو تيخلطوا داكشي، تيديروه فان، تيردوه مطمن بحال الزميته، تخلطوا مزيان. ايوا حنا باقيين تنديرو هادشي تقليدي، خلطوا بيدياتنا داكشي كانوا يديروا المهم بكري الله يرحمهم مساكن. شفتو بحال الدجاج. دابا غنزيدك الزيت مع الخواتات. ها هو دابا تخلط، شوفوا تبارك الله كيفاش محمر كيفاش داير. راه هاد الصورة ديالو هو اللون ديالو، وراه تقريبا القرعة كاع درتها فيه ديال العسل. رانا زدت وعاودت زدت جوج كيسان اخرين تاع الزيت، تقريبا رفد شي جيطرو ديال الزيت البلدي، تقريبا جوج سي. ايوا هادشي اللي عطا الله. ودابا اخواتاتي حنا ما غاديش نقادوه دابا، حنا غنجمعوه في السطيله، غنديروه في سطيلات صغار ان شاء الله. وخيركم في داركم. شوفوا تبارك الله ما ديروا حتى نتوما في ديوركم بالفرح ان شاء الله. ونتمناو كاع نكونوا فرحانين وكاع نكونوا صحيحين بصحتنا ان شاء الله يا رب الكريم. وهذا اللي تيبان لوز راه، هذا اللي تيبان بيض راه كاوكاو، انا شريته مقلي، هذاك الكاوكاو المملح، انا ما درتش الملح. يلا خواتاتي نهاركم مبارك وتبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم ونهاركم مبارك.